منذ آلاف السنين بدأت أولى الهجرات إلى الأردن بعد انهيار سد مأرب في اليمن عام 580، حيث هاجرت القبائل الأزدية لتحتمي في ظلال الأردن. تبعتها هجرة الشركس من القفقاس لأول مرة عام 1858، وكانت بشكل متقطع، ولكنها تزايدت خلال الفترة الواقعة بين عامي 1864 وحتى 1878، وقد تركوا وطنهم حماية لدينهم أمام محاولات القمع والإبادة. واستقروا في عمان ووادي السير وناعور. وفي أواخر القرن 19 هاجر الشعب الشيشاني إلى الأردن من غروزني على شكل موجات على مر السنين. الشركس، عندما نتحدث عن الشركس فهو الاسم الذي أطلقه الأجانب عليهم. الاسم الحقيقي لهم اللي هو الأديغي. كما قلنا الأديغي يتكون من مجموعة من القبائل، منهم الأبزاخ، الجدوغ، الشابسوغ، الوبخ، البسلاني، الحتوقي، 12 قبيلة هم شكلوا مجموعة كاملة سميت بالأديغي. ومنطقة الأديغي هي المنطقة الشمالية، وهي منطقة قبردينة بلقارية وعاصمتها نارتشيك، والمنطقة الجنوبية منطقة الأديغي واسمها جمهورية الأديغي عاصمتها مايكوب. بدأت الصراعات من القرن العاشر تقريبا ما بين الحكومة الروسية وبين الشراكسة، فهاجمت القوات الروسية العديد من المناطق الشركسية بالقصد الاستيلاء على خيراتها، لأن سلة الاتحاد السوفيتي معروف هي منطقة القفقاز، مناطق خصبة، مناطق سهلية، مناطق زراعية، فهي مناطق يعني العين عليها كما يقال. فبقي الروس عينهم على مناطق القفقاز كاملة من بحر قزوين إلى البحر الأسود، اللي بتشمل مناطق داغستان والشيشان والأسيتين والقبردي ومناطق قرشاي شركيسيان ومناطق جمهورية الأديغي وجمهورية أبخازيا. فهذه المناطق كاملة من أشهر المناطق الزراعية، وهي اللي بتزود جميع الاتحاد السوفيتي بالخضار والمنتوجات الزراعية. مع بداية 1864 وبدأت عملية إيقاف الحرب الروسية الهاي، بدأت عملية تهجير الشعب الشركسي وإخراجه إلى مناطق البلقان ويوغوسلافيا، رومانيا، أخرجوهم عن طريق البواخر، وكانت مأساة يعني يشهد بها التاريخ العالم، يعني إبادة بشرية كاملة. خرج ما يزيد على 1,400,000 شخص من هناك، أبيد أكثر من النصف منهم أثناء التهجير، سواء في حادثة الباخرة سيفيكس المعروف. مع قدوم الشركس في تلك الفترة 1878 اتسعت عمان واتسعت القرى الشركسية وتعايشوا تعايش يعني فسيفساء كما يقال بشكل جميل جدا مع أخوانهم العرب من الأردنيين والبدوان، وأصبحت هناك مصاهرة بيناتهم، وأصبح حتى هناك بعض المرابعين الذين كانوا يعملوا عند الشراكسة، سواء من حتى
حتى من إخوانهم الفلسطينيين من ملابس حسب المذكرات والملفات الوثائق والطابوهات الأراضي، أن هناك من كان يتحدث باللغة الشركسية، وتعلموا هؤلاء المرابعين الذين عملوا الشركس عملوا وتعلموا اللغة. فأنت لا تتعلم لغة شخص أو شعب إلا إذا أحببتهم. فكانت العلاقة، وهناك أيضا أصبحت هناك مصاهرة وتزاوج ما بين الشراكسة وبين إخوانهم الأردنيين. أما عندما نتحدث عن الشراكسة من حيث عاداتهم وتقاليدهم، فعاداتهم وتقاليدهم أخذت يعني من الدين الإسلامي الحنيف. فلباسهم اللباس المحتشم، اللباس الإسلامي، اللباس مغطى الرأس، أكمامه طويلة مزخرفة بخيوط الفضة كان ينسج. لباس الرجل يتباهى به الرجل بثوبه الأسود أو المزخرف بألوان أخرى، مرتديا على صدره ملح البارود بكون زي الرصاصات، مثل سيفه وخنجره نقول عنه القامة، لابس القلبق الطاقية، القلبق الشركسي، الجزمة الطويلة. فهذا اللباس يعني من وحي المناطق التي عاشوا بها. يردانيا دميته. فلسطين وطن ليس كأي وطن، وطن يعيش في قلب شعبه، وشعبه يأمل أن يعيشه واقعا. لقرون عديدة عاش أتباع الديانات من مسلمين ومسيحيين ويهود في أرض فلسطين مسالمين ومطمئنين حتى أواخر القرن 19 حيث بدأت القضية الفلسطينية. النكبة، هجرة الشعب الفلسطيني، حرب عام 1948. كلمات لا يعرف طعمها إلا من ذاق مرارتها. يعتبر اللاجئون الفلسطينيون أكثر اللاجئين تعداداً على مستوى العالم. وهم الذين فقدوا أماكن سكناهم ووسائل عيشهم نتيجة للعدوان الإسرائيلي، مما اضطرهم للجوء إلى بلاد كثيرة ومنها الأردن، حيث استقبلت الأردن على أراضيها أكثر من 500,000 فلسطيني. والله شوف، احنا اليهود احتلوا بلدنا ب15 ايار سنة 48 الساعة 10، وطلعنا من البلد، قسم راح على بلد اسمها اجزم،
وقسم راح على دالة الدروز. بعدين اجوا اليهود جابوا 42 باص على الدالي، واخذوا الناس كلها تحملوهم في الباصات واخذونا على كم وادي الملح، هذا كم جيش بريطاني برض بلدنا. ظلينا للمغرب، قبل المغرب بشوي اخذوا الفراش منا واخذوا الاثاث واخذوا نحاس واخذوا كل شيء طالع معنا، ما ظل الاواعي اللي علينا. اخذونا على بلد اسمها اللجون، نزلونا ومشينا مع الناس. هم قالوا يلا على عبد الله، وبلشوا طخوا. قصدهم بعبد الله الملك عبد الله على الأردن. بلشوا يطخوا. أنا ما استفدت، أنا ولد صغير ما استفدت حالي إلا أنا لحالي على البيادر، ما في لا أخ ولا أب، لأنه أخذوا الشباب كلها. يعني قرايبي 13 واحد أخذوا منهم، وأبوي من الجملة. جينا على بلد اسمها مشيرفي. النكسة. في العام 1967 نشبت حرب حزيران بين العرب وإسرائيل، وأدت إلى فقدان الضفة الغربية وتهجير سكانها للمرة الثانية، فيما أطلق عليهم فيما بعد بالنازحون لتمييزهم عن مهجري عام 1948، وهم يحملون صفة مزدوجة نتيجة تهجيرهم مرتين: هجرة داخلية بداخل فلسطين، وهجرة أخرى بعد احتلال الضفة الغربية إلى البلدان المجاورة ومنها الأردن. وقد قدم إلى الأردن آنذاك ما يقرب 200,000 نازح، واستمر عدد اللاجئين في الارتفاع نتيجة النمو السكاني الطبيعي. الضفة الغربية والضفة الشرقية التقى اسم فلسطين، صارت الضفة الغربية والضفة الشرقية المملكة الأردنية الهاشمية، المملكة الأردنية الهاشمية، الضفة الغربية والضفة الشرقية. فبعد النكسة اللي هي يا ريت ما صار مؤتمر الرباط اللي هم قالوا ما يتكلمش الا غير ياسر عرفات عنها، انكسبت واجى الملك يعني صاحب الجلاله الملك قال ما دام انكسبت الفلسطينيه هم بيتكلموا فيها، واحنا الفلسطينيين اللي عندنا هم عندنا اردنيين يعتبروا، واللي تعين للضفه فلسطين اللي بالضفه هم للضفه، اما اللي هين داخل الاردن معروفين معنى جواز السفر الأردنية ومحسوبين على الأردنيين ومحسوبين على الأردن، أما اللي بالضفة محسوبين على الضفة صار فلسطين. يعني فعليا أنتم هنا تعيشوا أيوة، هي اللي هذه هي مؤتمر الرباط اللي هو سويناه صراحة، اللي هي الضفة الغربية كان رجعت وظلينا احنا والاردنيين ما فيش فلسطين واردن، فلسطين انتهت. هي اساسا كانت مكسبه فلسطين وشرق الاردن ولبنان وسوريا، كانت بدأت الشام على زمان الدوله العثمانيه. يعني هي فلسطين فقدت كأرض ولكن كشعب هي والاردن هم واحد، يعني واحده كانت واحده، تقاليد واحده، تقاليد واحده، ما في عندنا احنا وياهم، يعني عشنا احنا وياهم والتقت فلسطين ضفه غربيه وضفه شرقيه، حتى يعني وفي اسماء سمت في فلسطين على اسم مدن الاردنيين. الاردنيين. يوم الحاكم العسكري طلب ابوي، واللي كانوا يطلبوا الحاكم العسكري الناس كلها تلفت النظر له. الحاكم العسكري يهودي لان من الفحم سلموها لليهود تسليم مش بحرب. مين اللي سلمها؟ البريطان؟ مع الاسف العرب.
المهم راح عند الحكم العسكري، والله اسمه ملاخم. فات عنده، له محضر غلاية قهوة سادة وعلبة دخان عربي. فات ابوي صب له قهوة، قال له هاي القهوة مش من مشروبي، هو خنزير. الدخان ما رضيش يشرب. قال له خش بالموضوع، طلب منه يشتري أرضنا في أم الزناد. قال له أبوي أنا ما إلي أرض أم الزناد. قال له كيف مالكيش أرض؟ كيف كنت عايش؟ كنا ناخذ له أكل، نناوله إياه الأكل من طاقة هالكد، يعني 30 ب30. قال له بكيت عايش احرث عند الناس، اولادي صغار، اللي يلعب عجول اللي يلعب سخول. قال له عرابي بوخذك من هون على القدس، اذا ما في بوخذك على قبرص بالطائره، ما فيش بوخذك على تركيا، وبطلع لك شو في لك ارض. قال له ما إلي أرض ولا. طب وين بكيت ساكن؟ قال له قرايبي أعطوني قطعة أرض صغيرة وبنيت خشتين 3 إلي وهالأولاد. طب بدي أسألك عنه، هلا يعني اليهود كان لديهم من القوة ما لديهم، ولديهم من السلطة ما لديهم. نعم. ليش كانوا يحاولوا يشتروا من أهل البلد كونهم بإمكانهم يعني إنه يأخذوا الأرض كمان بدون ما يشتروا؟ ما هو الأرض إلها أصحاب، والأرض مطوبة، يعني شو في إلك مسجل لك بالطابو بدائرة الأراضي. هم اليهود بدهم يشتروها مشان ما يظلش إلك إشي بفلسطين، يعني من باب الضغط العسكري وكمان بدهم ياخذوك حق، ولكن بأرخص الأثمان. قال له روح شاور. قال له ابوي بدي اشاور مين؟ اولادي صغار. قال له شاور حالك وبعد اسبوع بترجع. بعد اسبوع ما رجعش ابوي، ودى وراه فالبرهه هاي جاب له شو في له ارض من الزناد، واللي قالوا له دلوا له الحكم العسكري اهل من الفحم. قال له عرابي انت بتقول مالكيش ارض من الزناد. قال له ماليش ارض. قال له الك كذا دلم، عندك كذا عرق زيتون، عندك بعدين واحد حراث عند الناس بتجوز 3 نسوان بالحرفاض، والمخلد يبكى على الدار يعني الاصيلي. انكشف. قال له ببيعش. قال له ليش؟ قال له ما ببيع برجع. قال له بترجعش؟ قال له برجع ابني. قال له ابنك برجعش؟ قال له ابن ابني. قال له رايحين ناخذ فلسطين كلها. وهذا الكلام 100% صح، اللي بحكيه انا صح، صار 100%. كان بأي سنة؟ هذا الحكي بال51. شايف؟ قال له طيب بيعها العربي. قال له ابيعها العربي مشان العربي يبيعك اياها؟ تعرف شو قال له؟ قال له عربي بكاش في شكات زي اليوم، بكا شو يقولوا لها؟ قنبيالي. قال له حط الرقم اللي بدك اياه، يعني السعر اللي بدك اياه، وجايك رايحين ناخذ فلسطين كلها، وجايك ايام بتقدر تشتري عمان بزنبيل تمر نصية حلاوي، جايك ايام تفرد المتر بليرات ما يكفيش ثمنه، واحنا فيه، احنا الان فيه، مزبوط؟ قال له والله لو بتملكني اياها من نهر الاردن كان في الشريعه، من الشريعه لايران بدل عرق زيتون ما بقبل.
باني وعايش في الأردن ومتملك في الأردن. يعني فلسطين نسيتها لأنه ما عاد درجع جديد، وأنا عمري هذا ما برجعوش، ولادي ما برجعوا لأنه عايشين هنا ومبسوطين، وإحنا الحمد لله رب العالمين هنا يعني رزقنا موجود وبانيين استقبلونا الشعب الأردني وعشنا احنا وياهم. أنت أردني هسه؟ نعم. أنت أردني؟ أنا أردني هسه. أردني وحامل جواز أردني ورقم وطني أردني. وين ما تطلع بأي بلد بالعالم؟ ولا أي بلد بطلع عليها. أنا رحت على أمريكا 6 مرات في جواز سفر أردني. ويسألوك أنا أردني؟ يسألوني أنا أردني. بليبيا أنا سكنت المدة كلها وأنا أردني. مش فلسطيني، أردني. فيزا أردنية فالأرض هذه غالية عليك؟ الأرض غالية طبعا، غالية. يعني بني دم كلبي فيها. أنا بنيتها من عركة، من جفوني بنيتها الأرض والعمارة، والحمد لله رب العالمين عايش، وأولادي مبسوطين وعايشين. هين إلهم أملاك، من دشر أملاكنا. واحد ساكن في عمان بغرب عمان بالصوفية، له عمارة بدشر، بروح على فلسطين يبني هسه. لا. ومن تلك الهجرات الكبيرة إلى هجرات صغيرة لا بد من ذكرها، فهناك عدة آلاف من الأرمن يعيشون في عمان وأجزاء أخرى من البلاد. شمال وادي الأردن يستضيف أيضا جالية صغيرة من التركمان والبهائيين الذين انتقلوا من إيران إلى الأردن هربا من الاضطهاد. ولا ننسى بالطبع الأكراد الذين استقروا في الأردن منذ بداية العصر الأيوبي ثم العصور اللاحقة خلال العهد المملوكي والعثماني والعصر الحديث. فقد استوطن الكرد مدينة السلط تقع غربي عمان منذ أوائل العصر الأيوبي، ولا تزال حارة الأكراد قائمة إلى اليوم في هذه المدينة. في أواخر عام 2010 ومطلع 2011 اندلعت موجات من الثورات والاحتجاجات في مختلف أنحاء الوطن العربي، وعرفت تلك الفترة بربيع الثورات العربية. ومن أسباب هذه الاحتجاجات المفاجئة انتشار الفساد والركود الاقتصادي وسوء الأحوال المعيشية. وسرعان ما انتشرت هذه الاحتجاجات بسرعة كبيرة في أغلب البلدان العربية، ومن ضمن هذه البلدان سوريا. رحلة التهجير التي بات معظم السوريين مجبرين عليها اليوم دفعت أعدادا كبيرة منهم إلى البحث عن ملاذ آمن خارج البلاد، هربا من دمار الحرب التي تدك مدنهم وبيوتهم، وخوفا على أنفسهم وفلذات أكبادهم. 11,000 فلسطيني الذين فروا من العنف في سوريا كانوا قد لجأوا إلى الأردن كلاجئين للمرة الثانية أو الثالثة أو حتى الرابعة. اتسمت حياتهم بحلقات لا نهاية لها من الخوف وعدم اليقين. والله احنا جينا على الأردن يعني نتيجة الأمور يعني اللي صارت معنا بسوريا، نتيجة صار علينا قصف بالبلد شايف، وصار الضرب على بيوتنا شايف.
ويعني طلعنا احنا واولادنا، يعني خوف على اولادنا وخوف على حياتنا وجينا على الاردن، يعني لقينا اقرب طريق على الاردن واسلك طريق على الاردن. نعم جينا على الحدود، على الشريط الحدودي، واستقبلنا الجيش الاردني واخذنا بباصات على مخيم الزعتري وامنونا هناك بخيم، وبعد الخيم حطونا بقرفانات، والحمد لله يعني تأقلمنا مع الجو يوم بعد يوم. والله يعني احنا كنا خايفين من هالامور هاي في البدايه. اي امور؟ امور يعني إن شلون بدنا نتعايش مع العالم هون، وحياه كانوا يقولوا لنا عليها صعبه بالاردن، معيشه غاليه، بس احنا لقينا صحيح في شويه معيشه غاليه، بس الحمد لله يعني تأقلمنا مع الجو، والشعب لقيناه يعني كويس واستقبلنا يعني بكل يعني محبه، ويعني ريحونا كثير. كنا يعني احنا خايفين حتى يعني بعد ما طلعنا من مخيم الزعتري كنا خايفين انه يعني ما نقدرش نعيش برا مع شايف يعني، بس لقينا احنا العكس الحمد لله، جيراننا يعني كويسين الحمد لله، ارتحنا كثير معهم واشتغلنا، امنا شغل الحمد لله، وكل العالم ساعدتنا هون الحمد لله. شعرت بفارق باللغه وبالعادات والتقاليد؟ لا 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 ابدا ابدا ابدا، يعني كانك ابدا عايش بسوريا، ولا فرق علينا شيء يعني بالنسبه للغه، بالنسبه للعادات التقاليد، كله تقريبا نفس الشيء. كيف حالك؟ الحمد لله. شو اسمك؟ عبد الله. عبد الله. وانت يا بطل؟ عبد الباسط. عبد الباسط. عبد الله، في لك اصحاب هون بالاردن؟ لا. ما في لك اصحاب هون بالمدرسه؟ في بالمدرسة بس في هون لا. بالمدرسه؟ كثير اصحابك هون بالمدرسه؟ لا يعني. مين اكثر اصحابك هون بالاردن ولا بسوريا؟ بسوريا. سوريا اكثر. بتشوف حدا منهم؟ لا. كله ما بتشوف حدا. هون بالمدرسه بتواجه مشكله باللغه لما تحكي مع الطلاب، ولا بتشعر انه ما في مشكله، بتفهم عليهم كل شيء وبيفهموا عليك كل شيء؟ لا بنفهم عليهم وما بفهم علينا. ما يعني ما بيحكوا لك مثلا والله يا سوري لغتك سوريه احكي لنا سوري؟ لا. ما في. طيب شو في العاب مثلا كنت تلعبها بسوريا وهون بالاردن بطلت تلعبها؟ يعني كل شيء كنت ألعب غاد بلعبه هون. نفس الاشي ما في فرق. فبتطلع هون على حدائق، على منتزهات، على اشي؟ ما في. بالبيت بس. هون بالحارة ما إلك أصحاب؟ لا. ما في لك أصحاب. طيب بالمدرسة هون بس تروح الصبح شو بتعمل؟ أو بالفرصة شو بتعمل؟ ولا شيء بنلعب. شو بتلعبوا؟ يعني غرة وطمامة. طمامة. هم بسموها طماي. أنت عبد الباسط كيفك؟ ليه؟ عندك أصحاب؟ هون بالحارة؟ بتلعب؟ لا بالحارة لا. إلا وين أصحابك؟ وين بس أصحابك؟ في واحد. وين؟ في واحد. في واحد بس؟ وين ساكن؟ غاد. بعيدة شوي هون. بتروح له الدخلة الثانية. لا بالدخلة الثانية. الدخلة الثانية. أنت بتيجي عنده ولا هو بيجي عندك؟ لا هو طول بيجي عندي. هو دائما بيجي عندك. لا. بتلعب مع بعض. هو سوري ولا من الأردن أردني؟ ما بعرف. ما بتعرف؟ شو بتلعبوا مع بعض؟ نعم والله طمامة. طمامة كمان. طلع على الكاميرا، طلع هون على الكاميرا. شو في تحت الطاقية؟ أنا ما أعرف كل شيء. شو في؟ أنا بس بعرف الحالة. في تحت الطاقية شيء؟ ها؟ في شعار؟ صلعة؟ حلوة الصراحة. طيب برافو. بتحب ترجع لسوريا؟ ليش؟ هناك متعودين وكل شيء. ايش متعودين؟ يعني في فضاء وفي زراعة وكل شيء. بتحب ترجع للأردن لو رجعت على سوريا ترجع تزورها؟ بتحب؟ عشان تشوف أصحابك اللي هون؟ طيب ماشي، يعطيك العافية.
مثلا تركيا أو لبنان أو الأردن، ليش اخترتوا الأردن بالذات؟ لأنها أقرب لدرعا. يعني الأردن قريبة على درعا مباشرة، يعني ما فيش يمكن ساعتين زمان كنا بالأردن على الحدود، لأن بعيدة، وين لبنان وين تركيا بعيدات كثير عن درعا. طب الآن أنتم عايشين بالأحياء الأردنية وبالمدن الأردنية، شعرتي بتغيير يعني معين على نمط الحياة، على العادات والتقاليد، على اللغة؟ هو إشي بسيط، بس والله الحمد لله يعني ما كناش متوقعين نشوف فيش. والله العظيم ما كناش. الحمد لله الله بعث لنا جيران الحمد لله مليحين. وبالنسبة يعني لليوم الإنسان بمرض عندنا في مراكز وفي مستشفيات تستقبلنا وأدويتنا ببلاش. يعني الحمد لله اللي شفناه أحسن من اللي توقعناه هون بالأحياء. موضوع اللغة ما شفتوا فرق فيه؟ لا تقريبا نفس الشيء. كثير خربطوا فيا، بفكروني من إربد حتى أنا. والله العظيم كثير خربطوا فيا هون. طيب كونتوا صداقات هون مع المجتمع الأردني؟ اي والله الحمد لله. حتى انا هسه اقول له شلون مشيت رحت تركيا لا. يعني الحمد لله خصنصتهم بالحاره. والله يعني الحمد لله كانه ولا فرقوا عن احسن من جيراني اللي بسوريا. الحمد لله رب العالمين. طيب هون الجيران بينادوكي مثلا يا سوريه او جارتنا السوريه؟ لا والله ما بينادوا لي غير باسمي ام محمد. بالعكس لقينا احترام اكثر. ما توقعناش هيك والله. لا الحمد لله. واجهتوا مشكله بموضوع التعليم بالنسبه للاولاد؟ هاي اهم مشكله عندي هون. يعني طلبوا مننا شهادات مصدقه من سوريا، من الخارجيه السوريه بسوريا، وترد تصدقيه من الخارجيه الاردنيه. وشو الاثباتات؟ انه كان يدرس بالحادي عشر او بالصف التاسع. يعني عندي شهادتين اني كانن بسوريا، بس وقت الفحص ازمت الامور وطلعنا. قلنا لهم في عندنا بطاقات هويات الفحص بترضوا عليهن؟ قال لا ما رضوش على الهويات. يعني احنا مستعدين نجيب لهم الهويات، هويات الفحص قيت التاسع والبكالوريا، مش قبلانين. والله ما رضيوا. مره بيقولوا يعني ما في شواغر، ومره مشان هيك الاثباتات. هاي بس المشكله، اصعب مشكله بتواجهنا هون. هل بتعتبر الأردن أرض أم بالنسبة لكم هسه؟ يعني زي اللي مثلا بيعيش عند، بكون صغير وبيعيش عند جارتهم أو عند إله. تعتبر الأردن أرض أم إلك؟ يعني لو ترجع على سوريا راح تحني ترجع على الأردن كمان مرة؟ ليش؟ لأنه الحمد لله بلد إسلامي وما حسيناش بهذيك الغربة اللي كنا متوقعين يوم طلعنا من سوريا. والله العظيم يعني ما كنت متوقع يعني بدي أطلع على الأردن. يعني كان بدي اطلع من الوطن العربي كله، بس لا الحمد لله يوم جينا هون لقينا الامور كلها طبيعيه. يعني ممكن ترجع الاردن زياره لو رجعت ان شاء الله. والله ان صار لي ارد ارجع، ان الله فرجها ورجعنا على سوريا اني لا ارد ارجع. ويبقى الأردن هذه الأرض الأم على الرغم من صغر مساحته وشح موارده، بوابة الخير التي لم توصد في وجه مستغيث، الأم الحنون التي احتضنت أيتام الشعوب من العالم لينصهروا جميعا في بوتقة واحدة، مشكلا شعبا واحدا بنسيج اجتماعي متنوع. أرض العزم أغنية الرضا، نبت السيوف وحد سيفك منبا. أرض العزم أغنية الرضا، نبت السيوف وحد سيفك منبا. أردن أرض العزم أغنية الظبا، نبت السيوف وحد سيفك ما نبا. أردن أرض العزم أغنية الظبا، نبت السيوف